السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو النهاردة هننفذه من نوع جديد من الخيوط من شركة إيديز التركية. الفتلة ناعمة جدا وبورتها هادية وفتلتها رفيعة. وزن الشلة 100 جرام و320 متر. رقم الخيط 625610، وبيقترح عليا مقاس إبرة من 3 ل4، والخيوط كلها 100% أكريليك. في فيديو النهاردة أنا هشتغل على فتلتين، فمعايا مقاس من 5 ل6 على حسب راحة إيدك. هشتغل الخيط على فتلتين بطريقة حلوة جدا وهتسهل عليا كتير. باخد أول البكرة، طرف الخيط في أول البكرة، ومن قلب البكرة باخد واسحب الخيط من داخلها، وبكده هشتغل الفتلتين من نفس الشلة، وده هيسهل عليا كتير. نصيحة مهمة: في الألوان الفاتحة في شغلك تكوني شايلاها في كيس نظيف لحين انتهاء المشروع، وبكده أكون كونت خيط البداية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. عقدة البداية، وهبدأ أشتغل 300 سلسلة هيدوني 2 متر من طول الكوفية. أهم حاجة في السطر الأول تكون إيدك مريحة ومش مشدودة بالخيط. نظرا لطول الكوفية وكمان للون، هشرح على جزء بسيط أو نموذج مع نوع خيط آخر ومقاس إبرة مختلف. أهم حاجة عدد الغرز يكون عدد يقبل الاسم على الاتنين في سلاسل البداية. أنا هنا هشتغل مثلا 20 غرزة. اشتغلت 20 سلسلة. هبدأ دلوقتي ارتفع سلسلة، وهشتغل في الغرزة اللي قبلها مباشرة في الحلقة الخلفية منها دي. بلف الخيط وادخل في الحلقة الخلفية في الغرزة واسحب الخيط. اصبح معايا 3 حلقات على الابرة. نركز مع بعض. الحلقة الثالثة هاخدها واخرج من الاولى والتانية بالشكل ده، وبكده تكون دي اول غرزة في الدور الاول من 20. اذا احنا كده بنشتغل السطر الاول من الباترون. الغرزة التانية نفس الكلام، بلف الخيط وادخل في الغرزة اللي بعدها في الحلقة الخلفية منها واسحب الخيط. اصبح معايا 3 حلقات على الابرة. باخد الحلقة الثالثة واخرج من الاولى والتانية. بلف الخيط وادخل في الحلقة الخلفية من الغرزة. اصبح معايا 3 حلقات على الابرة. باخد الحلقة واخرج من الاولى والتانية بنفس الطريقة. دي الطريقة الاولى من الغرزة. في طريقة تانية دي بتبقى خاصة بالمحترفين وانا بشتغل بيها. بلف الخيط وببدأ احرك الهوك بتاع الابرة لبره واخرج من الاتنين بالشكل ده. هعيدها معاكم تاني.
بلف الخيط على الإبرة وادخل في الحلقة الخلفية واخرج واحرك الهوك لبره واخلي اتجاهه لبره واخد الحلقة واخرج من الاتنين. دي الطريقة بالنسبة لي انا افضل من الاولى. تاني، بلف الخيط واحرك الهوك لبره واخد الخيط واخرج من الحلقتين، بالاضافة انها بتدي فينش حلو للغرز. اهم حاجة ما تشديش ايدك في الغرز، انتي بتسحبي الخيط مش بتسحبي الغرز. نركز، احنا بنسحب الخيط مش بنسحب الغرز. هنكمل لحد نهاية السطر وارجع لكم تاني. ووصلنا خلاص لاخر غرزتين، الغرزة اللي قبل الاخيرة بنفس الطريقة والغرزة الاخيرة بشتغلها بنفس الطريقة، وبكده نكون انتهينا من السطر الاول من الغرزة، وده بيكون شكلها. هبدأ السطر التاني برتفع سلسلة واقلب الشغل. ده بيكون شكل الغرزة من الخلف. السطر التاني دي غرزة الارتفاع ماليش دعوة بيها، هشتغل في الغرزة او حرف الفي اللي بعده مباشرة. هشتغل في الحلقة الخلفية نفس الغرزة ولكن برضو في الحلقة الخلفية. وبكده تكون دي اول غرزة في الدور التاني. تقدري تستخدمي الماركر لتحديد الغرزة الاولى في بداية كل سطر. ووصلنا لنهاية الدور التاني. هيقابلني الغرزة اللي علمتها بالماركر. نركز مع بعض، مش هشتغل في الحلقة الخلفية منها، لأ، هشتغل تحت الغرزة كاملة. هشتغل تحت حرف الفي كامل، يعني تحت الحلقة الأمامية والحلقة الخلفية منها. ده بيدي فينش كويس وما بيخليش أطراف الكوفية مرنة، بيخليها متجانسة وخط مستقيم. هبدأ دلوقتي السطر الثالث من الغرزة بنفس الطريقة، نفس طريقة السطر التاني. ارتفعت سلسلة وهشتغل برضو في الحلقات الخلفية من الغرز. ووصلنا لنهاية السطر الثالث. هنشتغله بنفس الطريقة، الغرزة اللي قبل الأخيرة في الحلقة الخلفية، وفي الغرزة الأخيرة بشتغلها تحت حرف الفي كامل. هرتفع سلسلة وهبدأ أشتغل السطر الرابع. ده بيكون الشكل من الخلف وده من الأمام. دلوقتي هبدأ أول غرزة في السطر الرابع. زي ما انتوا شايفين هنا حروف الفي في حلقات أمامية، تمام، وحلقات خلفية. دي الحلقة الأمامية ودي الحلقة الخلفية. أنا مش هشتغل في حروف الفي خالص، أنا هشتغل في الحلقة اللي قدام عيني مباشرة أهي، واللي المفترض إن هي خلف الغرزة الأصلية اللي احنا بنشتغلها على الباترون. شايفينها؟
تعتبر أول حلقة عيني بتشوفها. هرتفع سلسلة وهبدأ أول غرزة في الدور الرابع، بلف الخيط وادخل في الحلقة اللي وضحتها لكم، واسحب الخيط 3 حلقات على الإبرة، وهبدأ أشتغل بنفس الطريقة. بخرج من الحلقة الأولى والتانية، بلف الخيط وادخل بالإبرة تحت الحلقة واسحب الخيط 3 حلقات على الإبرة، بخرج من الأولى والتانية بنفس الطريقة. نفس تكنيك الغرزة ولكن مع اختلاف مكانها. بشتغل برضو معاكم بالطريقة الأولى علشان تتأكدي ان الطريقة الأولى أو التانية هتديكي نفس النتيجة، فانتي بتختاري الطريقة اللي بتريحك. ولكن أنا بعتبر الطريقة التانية هي الأسهل والأسرع، والفينش بتاعها بيكون أفضل. ووصلنا خلاص لآخر غرزتين في الدور الرابع. الغرزة الأخيرة ما بيكونش الحلقة فيها باينة بشكل مباشر، بشتغل برضو تحت الحلقتين بنفس الطريقة. برتفع غرزة وادور الشغل، وهبدأ دلوقتي اشتغل الدور الخامس. تبدأ الغرزة الى حد ما تبان معايا، ولكن هي مش هتكتمل الا لما نخلص الدور السادس. هبدأ دلوقتي الدور الخامس. الدور الخامس غرزته سهلة، انا شرحتها في الفيديو السابق على القناة، هحط لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس وفي الاي فوق. انا خلاص ارتفعت غرزة. اول غرزة في الدور بتجاهلها وادخل تحت حرف الفي الغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو. في نفس الغرزة بشتغل غرزة عمود بلفة. تم شرح الغرزة في فيديو على القناة، اتمنى ترجعوا له، هيفيدكم كتير. بتجاهل غرزة اهي، بتجاهلها وادخل في الغرزة اللي بعدها، هشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة هشتغل غرزة عمود بلفة. بتجاهل غرزة وادخل في اللي بعدها واشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة غرزة عمود بلفة. بدخل تحت حرف الفي كامل بشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة عمود بلفة. هكمل بالطريقة دي لحد ما اوصل لنهاية السطر وهرجع لكم تاني. ووصلنا خلاص لاخر غرزتين، بتجاهل غرزة وادخل في الغرزة الاخيرة واشتغل فيها غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. اذا انا في بداية كل سطر بشتغل غرزة حشو، وفي نهاية السطر بشتغل عمود بلفة. ارتفعت سلسلة وهبدأ اشتغل الدور السادس والاخير من الباترون. بتجاهل الغرزة الاولى اللي هي العمود بلفة، اللي هي تعتبر اخر غرزة في الدور الخامس، واشتغل على غرزة الحشو اللي بعدها حشو، وفي نفس الغرزة عمود بلفة. اتجاهل غرزة العمود واشتغل في غرزة الحشو، اشتغل فيها حشو وكمان عمود بلفة. بتجاهل
غرزة العمود اهي، واشتغل في غرزة الحشو، حشو وعمود بلفة في نفس الغرزة. وصلنا لنهاية الدور السادس، اخر غرزتين اهي، بتجاهل غرزة وادخل في اخر غرزة واشتغل غرزة حشو وكمان عمود بلفة، وبكده يكون انتهى السطر السادس من الباترون. وده بيكون الشكل. برتفع سلسلة وداير الشغل. ده بيكون الباترون عبارة عن 6 أدوار، وهبدأ أكرر ال6 أدوار مرة تانية بنفس الخطوات، بنفس التفاصيل، بنفس تكنيك الشغل. هكرره من أول وجديد مرة تانية. أبدأ أكرر السطر الأول، بلف الخيط واشتغل في الحلقات الخلفية من الغرزة، واسحب الخيط واخرج من الأولى والتانية بغرزة، ألف الخيط واشتغل في الحلقات الخلفية واسحب الخيط واخرج من الأولى والتانية بنفس الطريقة. ارتفع سلسلة وابدأ اشتغل السطر التاني بنفس الطريقة ونفس الغرزة، بلف الخيط وفي اول غرزة اشتغل في الحلقات الخلفية. هرتفع سلسلة وبنفس الطريقة هشتغل السطر التالت، بلف الخيط وفي اول غرزة في الحلقة الخلفية منها بشتغل بنفس الطريقة. مش عايزاكي تنسي في الطريقة التانية من الشغل بالغرزة، انا قلتلك ما بتسحبيش الغرزة ولا بتشدي الغرزة، انتي بتشدي الخيط علشان الكوفية ما تشدش منك. برتفع سلسلة وهبدأ اشتغل السطر الرابع من الباترون. السطر الرابع قلنا بنشتغله في الحلقات اللي بتكون قدام العين، يعني مش حلقات حرف الفي اهي. اول حلقة بتكون قدامي اهي، بسحب الخيط واخرج من الاولى والتانية. في الدور الرابع بشتغل تحت حرف الفي في نهاية السطر. ارتفع سلسلة وابدأ اشتغل الدور الخامس بالغرزة اللي شرحناها، اللي هي عبارة عن غرزة حشو وغرزة عمود بلفة. بتجاهل اول غرزة في الدور وادخل في الغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة اشتغل عمود بلفة، وهبدأ اكرر نفس الخطوات. ارتفع سلسلة وابدأ اشتغل الدور السادس والاخير، بتجاهل اول غرزة في الدور وادخل في الغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو على غرزة الحشو، وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة.
وبكده يكون انتهى الدور السادس من الباترون. اشتغلنا مرتين من الباترون 6 أدوار ووراهم كمان 6 أدوار. طبعا بتقدري تشتغلي وترتفعي بالأدوار لحد ما توصلي للعرض اللي انت عايزاه ايا كان المشروع اللي بتشتغلي عليه. ده بيكون شكل الغرزة النهائي. حبيت اوضح لكم من خلال النموذج المصغر شكل الغرزة مع استخدام لون اوضح في التصوير، بالاضافة للفنانات اللي حابة تنفذ الشغل بفتلة واحدة. وبكده يكون انتهى مشروع الفيديو، وهو عبارة عن كوفية. الغرزة سهلة جدا ورقيقة وبسيطة. افضل انها تكون في الالوان الفاتحة عشان يبان جمالها. الموديل او الغرزة تصلح للموديلات الحريمي او الرجالي، يعني الموديل ده انا منفذاه موديل رجالي. دمجنا فيه اكتر من غرزة، وده اللي خلى الكوفية مختلفة ومميزة. طول الكوفية 2 متر وعرضها 15 سنتي. استهلكنا 300 جرام من خيط إليز سكريم بيبي خيوط أكريليك 100%. الغرزة غنية جدا زي ما انتوا شايفين، في الحقيقة أحلى من التصوير. استخدامات الغرزة كتير، بطاطين، ايس كاب، شيلان. أهم حاجة وانتي بتشتغلي الكوفية تكون ايدك مرتاحة بمقاس الإبرة المناسب. التفاصيل مش هتبان إلا ارتفاع بالأدوار. الأهم في الموديل ده إن وشه غرزة وظهره غرزة، يعني ينفع يتلبس على الناحيتين. ده الوجه الأمامي من الغرزة، وده الوجه الخلفي من الغرزة. الاختلاف ده بيجعل الغرزة مميزة جدا جدا. إضافة الشراشيب للكوفية ده اختياري، بيكون راجع للذوق. وبكده يكون انتهى فيديو النهاردة. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك أي إشعار لأي فيديو جديد أنا بنفذه. حابة أشوف تطبيقاتكم على جروب ملتقى الفن الجميل، هسيبلكوا اللينك في الديسكريبشن بوكس. أشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.